السلام عليكم، اهلا بكم درس جديد من دروس تعلم تي في. انا عمر باشا ودي قناه تعلم تي في. لو اول مره تشوفني فتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وسبسكرايب في القناه ولايك وكومنت علشان تديني حافز لقدام. وعلى بركه الله يلا نبدا حلقه النهارده. حلقه النهارده بتتكلم عن فكره التسويف، وازاي ان انت تقدر تتغلب على التسويف ده، سواء كنت بتذاكر في الكليه او بتسوف في المذاكره في الكليه او بتسوف في المذاكره في الثانويه. عشان كده عايزك تتابع الفيديو ده للاخر، وهديك نصيحه جدا جدا فادتني في نهايه الفيديو ده، فحاول تتابع الفيديو ده للاخر. وعلى بركه الله نبدا حلقه النهارده. اهم الحاجات اللي انت لازم تعملها، وده اللي اتعلمته من كتاب العادات السبع للمراهقين الاكثر فاعليه، كان للكاتب شين كوفي. كان بيحكي في فصل من الفصول عن ازاي ان انت تقدر تتغلب على التسويف ده، وقسم التسويف لمربعين: عاجل وغير عاجل. بمعنى انت دلوقتي قدامك حاجتين، قدامك ان انت تخرج خروجه مع زمايلك، او ان انت عندك فاينل بكره بتاع امتحان. شوف انت انهي العاجل وانهي الغير عاجل. بالنسبه لي انا الفاينل اهم. بالنسبه لي هعمل فيديو من الفيديوهات ولا هذاكر؟ في الحاله دي انت لازم، لو انت بتعشق حاجه على حاجه، ما ينفعش برضو ان انت تسيب المذاكره وان انت تعمل فيديوهات، ولكن تقدر ان انت تقسم يومك صح. هي الفكره في كده، التايم او الوقت. لازم تعمل لوقت لنفسك جدول العاجل والغير عاجل. مثلا انت دلوقتي عايز تخرج خروجه مع واحد زميلك، وفي نفس الوقت ده عندك امتحان بكره. تقدر تقول لي انت هتعمل ايه؟ لازم تختار ان انت لازم تخرج مع زميلك. لا طبعا بهزر، ولكن الفكره فكره ان انت لازم تقدم حاجه على حاجه. لازم تقدم الفاينل بتاعك على الخروجه مع زميلك مش هيطير، ولكن الفاينل انت لو وصلت فيه هتقعد مع زميلك طول حياتك. المهم نشرب بقى. فهي الفكره كده، لازم ان انت تشوف انهي الاهم. انا حاليا اهو من الساعه دلوقتي الساعه داخله على 3 الفجر، وانا بذاكر مثلا ماده زي الفسيولوجي النبات. هقول لك حاجه، مثلا انت دلوقتي عندك ماده زي الفسيولوجي النبات دي، وقيس ده على نفسك او المواد اللي عندك في الكليه او في الثانويه. مثلا انا عندي ماده زي الفسيولوجي النبات، وماده زي الفسيولوجي الحيوان. عندي ماده زي دي عندي فيها امتحان، وماده زي دي عندي فيها امتحان. ولا دي عاجل ولا دي غير عاجل، الاتنين مهمين جدا. الاتنين همتحن فيهم. بس انا عندي فكره عن الماده. مثلا في الفسيولوجي الحيوان عندي فكره عنها، عندي ان هي 100 صفحه في البي دي اف، انا عندي فكره عنهم. لكن ماده زي فسيولوجي النبات مثلا انا ما عنديش فكره عنهم، فبقدم دي على دي. كذلك في الحياه، لازم وانت بتختار اي حاجه في الحياه، او ان انت دي اللي اتعلمتها من ابويا، لازم ان انا اشوف انهي الاهم وانهي المهم، وفي فرق كبير من الاهم والمهم، وانهي التافه وانهي الاهم. لازم تكون في الحياه كده، لازم ان انت تشوف ايه المهم بالنسبه لك. التسويف بيجيلك من عدم الترتيب بتاع اليوم. التسويف بيجيلك من عدم ان انت بتحط اولويات في اليوم. هديك مثلا، انا دلوقتي النهارده اهو الحاجات اللي انا المفروض ان انا اذاكرها، الحاجات دي معرفش هي باينه دلوقتي في الكاميرا ولا لا. الحاجات دي انا بحطها اولويات لما بروح انام، بعمل 1 2 3 4. فمثلا عندي اهم حاجه ان انا هصلي الفجر، بعد كده هقرا الاذكار، بعد كده هبدا اليوم، سواء كان بان انا هعمل فيديو ولا هذاكر الاول. ولكن في 100% 100% لازم نبدا المذاكره. فمثلا بس بقسم اليوم ان انا هخش مثلا من الساعه كذا للساعه كذا هذاكر كذا، ومن الساعه كذا للساعه كذا هذاكر كذا. فبدي اليوم كله اولويه، سواء كان للمذاكره، سواء كان للعباده، سواء كان لازم بقسم يومي. علشان كده ما بلاقيش في وقتي تسويف، كل حاجه وراها حاجه، كل حاجه وراها حاجه، كل حاجه وراها حاجه. فما بكونش ان انا عندي فكره الرفاهيه ان انا اكون عندي وقت ان انا اسيب للشيطان يخش مني يسوفني. فهي الفكره في كده، لازم تشوف العاجل
والغير عاجل، لازم تشوف الحاجات المهمه والحاجات الغير مهمه، لازم تشوف ان دي مهمه ولا لا اللي عشان اعملها دلوقتي ولا ممكن تتاجل. فمثلا عندي زياره مريض ولا ان انا اروح العب ساعه كوره؟ لا، زياره المريض. فهي كده الحياه، لازم تشوف اهم حاجه والاهم منها. فلازم تشوف هل مذاكرتي انا اهم ولا الخروجه مع واحد صاحبي؟ هل انا زياره المريض ولا لعب الكوره؟ لا، زياره المريض. فدي في التسويف، في فكره التسويف نفسه. فكره التسويف شين كوفي قسمها مربع وقال ان في حاجات مهمه لازم ان انت تعملها، دي واجبه عليك. فمثلا هديك مثال، العباده. هل ان انت ممكن تسوف في العباده؟ مثلا هل ينفع ان انت تقول ان انا هصلي الظهر واسيب العصر؟ هل ينفع ان انا اصلي المغرب واسيب العشاء؟ ما ينفعش فيها التسويف. كذلك في حاجات في الحياه ما ينفعش فيها التسويف، زي ان انت عندك مثلا دلوقتي ان انا هسوف في المذاكره، فده هيجي على دماغي، ده هيجي على دماغي قدام، هشوف ان انا مش هينفع ان انا اذاكر دلوقتي ولا لا. هل ينفع ان انا اسيب المذاكره واروح ان انا العب جيم مثلا؟ لا، ما ينفعش. فهي لازم الحياه كده، لازم تحط حاجات اولويه على حاجه تانية علشان تقدر ان انت ما تسوفش في الوقت. فهي كانت فكره التسويف بالنسبه لي وانا بقرا كتاب العادات السبع للمراهقين الاكثر فعاليه لشين كوفي، غيرت فكرتي تماما عن التسويف. فانصحك بالكتاب ده جدا لو انت في فتره المراهقه وعايز تشوف حياه غير اي حياه من الناس اللي انت في سنهم مثلا. فالكتاب ده هيغير لك فكرتك جدا جدا عن حاجات كتير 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 انت كنت فاكرها غلط، زي التسويف مثلا. هيفيدك جدا جدا وانت بتذاكر وانت بتمقبل على الحياه وانت عايز تخطط للحياه وانت عايز تفتكر حاجه زي التسويف مثلا، عايز تاجل وانت عارف ان الحاجات دي مهمه ولا مش مهمه. فالكتاب ده هيفيدك. ففكره التسويف هنا لازم تشوف العاجل والغير عاجل، لازم تشوف المهم ولازم تشوف الاهم. فاسيبكم وكمل مذاكره وسبسكرايب في القناه ولايك، واشوفك على خير في فيديو جاي في سلسله يلا نذاكر مع بعض. سلام.